السلام عليكم الدراري، خوتي العزاز، ça va؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في الكوزينة المتواضعة ديالنا. اليوم غنطيبو بيزو، ها شفتو. المهم غنديرو يتشلل ونسلقوه باش نديرو في الطاجين ان شاء الله ونديرو له الخضرة. يلا خليكم مع الفيديو ديالي. هنا خضيره، بصيله، خيزو، البطاطا، مطيشه، كلشي. المهم زويتينات الطاجين ديالنا. المهم غنديرو بيزرو يتسلق هنا في الماء باش يتحيد فيه داك التراب وداك الشيء ديالو ان شاء الله. يلا بينا. ندير ليه شوية ديال الملح، بسم الله. انا تحيد فيه ان شاء الله. بصيلة. المهم من بعد ما تسلق كيكون فيه الترابه. دابا ملي كتسلق كتحيد ديك الترابه. من بعد ما تشحر تبارك الرحمن، ما شاء الله، طاجين تبارك الله، يا سلام، خليه يطيب على خاطر. ها هو الطاجين ديالنا، شتو، بسم الله، شتو كيف ولا. ندوقو هاد الخير هذا نشوفوه، بسم الله بعدا. بسم الله. مزيان.